مرحبا بكم مشاهدينا الكرام مرة أخرى في قناة سارة إنجليش، ومرحبا بكم في درس جديد. والفيديو نتاع اليوم هادي يكون على evaluation check your progress. يعني شنو هادي نديرو في هاد الفيديو؟ هادي نديرو ليفالياسيون نتاع لي زونيتي كاملين اللي درنا من 1 حتى ل5. نبداو بالتمرين الاول. كما كتشوفوا كل تمرين 11 حالة النقاط، وكنتمنى كيف دايما تحبسوا تحبسوا الفيديو، مثلا تحبسوا دابا حتى تجاوبوا عليه، ومن بعد تشوفوا التصحيح وتشوفوا شحال من نقطة جبتوا. نبداو بالتمرين الاول. عندك غادي نعمروا عاوتاني هاد الفراغات بهادوك الكلمات اللي عطاونا نشرحوهم. stereotypes كما شحال من خطره شرحتها، بمعنى واحد المعلومه غالطه على واحد الجروب نتاع الناس. مثلا stereotypes اللي كاينين على المراه، يعني بحال قلنا واحد الفكره مغلوطه على المراه. punctual فاش نقول شي حد اللي هو punctual يعني شي واحد اللي كيقدر الوقت. يعني مثلا لو قلت الا قال لك غنجي مع الخمسة واقفه كتلقاه، فهمتي؟ مثلا عنده الدرس مع 8 الصباح كتلقاه في المدرسه في الوقت. بورتفوليو كنا شرحناه في اليونت الاولانيه، ما قلتش من يونت بالضبط. مهم هو داك الدوكيومنتس نتاع ولا في اليونت نتاع education. portfolio هو دوك لي دوكيمون تاع التلميذ. impression هو فاش كتقلد شي واحد. warming راه باينه هذيك، راه collocation ما كاينلاش نشرحها، الا شرحتها راه غادي نكون وريت لكم الجواب. so number 1 good students are usually they always arrive to school on time. يعني بعض التلاميذ اللي مزيانين يعني غالبا تيكونوا they always arrive to school on time، دايما كيجيو المدرسة في الوقت. 2 a lot of people criticize Moroccan comedian Eco. criticize وانتقدوه Eco for his of the shopkeeper at the last New Year Eve celebration on دوزام. يعني انتقدوه في هذاك الشو اللي دار، ولا داكشي اللي دار على shopkeeper، يعني داك الشخص اللي كيكون في التاجر at the last New Year Eve، يعني في السنة في راس السنة اللي فاتت، الاحتفال راس السنة اللي فاتت اللي كان في دوزام. 3 a is a collocation، يعني collocation هي مجموعة of student work، يعني الخدمة نتاع التلاميذ that represents his ولا their progress، يعني اللي كيبريزونتي لنا التطور ديالو في القسم. 4 global is a serious environmental problem، يعني واحد مشكل بيئي serious جدي which threatens our life، يعني اللي كيهدد لنا الحياة ديالنا. 5 it's time to correct many negative about women، يعني بحال قلتي هذا هو الوقت باش بحال قلنا حان الوقت باش ان احنا نصحوا هذوك المهم نيجاتيف اللي هي سلبيه about women على المرأة. نشوفوا هذا التمرين نشرحوه نجاوبوا عليه. So good students are usually punctual. 2 A lot of people criticize the Moroccan comedian Eco for his impression of the shopkeeper لأنه قلد لنا واحد shopkeeper. 3 A portfolio is a collection of student work that represents his progress. 4 global warming is a serious environmental problem which threatens our life. 5 it's time to correct many negative stereotypes about women. يعني اللي جاوبتوا عليهم كاملين عندكم 5 نقاط، كل جملة بنقطة. B put the word between brackets in the correct form، يعني غادي نحطوهم عندنا كلمات اوكي ماشي افعال، يعني ما تمشيش دير ادي في الاخر ولا دير الفيوتشر بيرفكت ولا شي حاجه. قالك the words ماشي the verbs between brackets، يعني غتحولهم يا اما من الادجكتيف يا اما من adjective للnoun، يا اما من noun للadjective. So some youths are
adventure, they don't care about the risks. يعني بعض الشباب هما مغامرين ما كيديوهاش في أو لما كيتسوقوش المخاطر هما risks. two Mr. Bean is talented at using يعني Mr. Bean يعني موهوب في استعمال face هو الوجه grimaces in comedy يعني دوك لي غريماس نتاع الوجه في الكوميديا كيستعملهم مزيان. 3 The government is planning to provide unemployed university graduates with some financial assistance so that they could look for jobs. يعني الدولة كتخطط باش انها تعطي لهذوك الناس اللي تخرجوا من يونيفرسيتي ومازال ما خدامينش يعطوهم بعض المساعدات المالية باش يقدروا يقلبوا على خدمة. 4 ignore والتجاهل is almost the same as literacy يعني بحاله بحال illiteracy أمية. 5 feminists believe that women should be equality to men يعني النساء خصهم يكونوا متساويين للرجال. إذا نشوفوا الأجوبة نتاع هاد التمارين. Some youths are adventurous. Mr. Bean is talented at using facial grimaces in comedy. 3 The government is planning to provide unemployed university graduates with some financial assistance يعني مساعدة so that they could look for jobs. Ignorance is almost the same as illiteracy. Feminists believe that women should be equal to men. شوفوا التمرين الآخر فيه 5 نقاط حتى هو. So match the words to make collocations. يعني عندنا adult, pull, mother, natural, micro. adult هو شخص بالغ. pull انك تجبد شي حاجة. mother هي الأم. natural شي حاجة natural طبيعية. and micro شي حاجة صغيرة. tongue هو اللسان ولكن هنا فاش كتجمع هو واحد الكلمة من هادوك الأولانيين كيعطيونا واحد المعنى واحد آخر يعني ولا شرحت راه غنعطيكم الجواب. so B resources مصادر موارد. C enterprises مقاولات. illiteracy الأمية. one's leg يعني الرجل نتاع شي واحد هنايا كتعني إلا جمعتيهم بجوج عاوتاني كتعني شي حاجة واحدة أخرى. يعني نشوفوا عاوتاني تحبسوا حتى تجاوبوا عليه. الأجوبة هما adult illiteracy, pull one's leg, mother tongue هذه اللي قلت لكم mother tongue كتعني اللغة الأم. okay. 4 natural resources مصادر طبيعية. micro enterprises المقاولات الصغرى. D put the verbs between brackets in the correct form. غادي نحطو هاد الverbs اللي عندنا بين قوسين في الفورم الصحيح. So I see a wonderful movie last night. شفت واحد الفيلم زوين ولا واعر الليلة اللي فاتت. 2 my little brother is fond of يعني الخويا الصغير is fond of يعني مولع بشي حاجة of watch cartoons. the plane take off يعني the plane هي الطيارة take off قلعت yesterday before the weather clear up قبل زعما ما يصفى الجو. 4 نبيلة decided قررت immigrate أنها تهاجر to Canada. 5 my family and I travel يعني أنا وعائلتي سافرنا to Spain next year السنة الماجية. 6 by 2015 Marrakesh change a lot هنا مراكش غتبدل بزاف. إذا نشوفوا الأولانية الجواب ديالها I saw a wonderful movie last night لأن عندي last night indication تاع past يعني غادي نديرو simple past. 2 my little brother is fond of watching cartoons. fond of هي expression كيتبعها gerund. 3 the plane take off yesterday before the weather هنايا غادي نديرو had taken off yesterday before the weather cleared up لأنه عندي جوج ديال actions وحدة سبقات الأخرى يعني الطيارة هو الأول قلعات قبل ما يصفى الجو. 4 نبيلة decided to immigrate عندنا decided فاش كتكون عندنا decided الverb اللي كيتبعو كيكون في infinitive with to. 5 my family and I travel to Spain next year عندي will travel to Spain next year عندي واحد الانديكيشن تاع الفيوتشر العام الجاي إذن كنديرو will travel.
By 2050 Marrakesh will have changed a lot. لأن عندي أيضا time indication in the past in the future، ولكن سبق لنا by. يعني فاش كيكون by واحد الوقت في الفيوتشر اوتوماتيكمون كنعرف راسي غادي ندير الفيوتشر بيرفكت. future perfect كندير will have كتكون دائما ثابتة مع جميع personal pronouns، سواء كان plural سواء كان singular، وكنحطو الverb اللي كاين عندنا بين قوسين في past participle. وإلا كان عندكم كلشي صحيح عندكم 5 نقط. نكملوا مازال عندنا الكمالة نتاعو، نص نقطة لكل sentence. So when my friend called me last night، يعني فاش الصديقة ديالي عيط لي البارح، I already slept، يعني كنت ديجا أنا ناعس. 8 let's watch، نشوفو a movie after class، من بعد القسم، من بعد زعما الحصة. 9 the Smiths buy a house، the Smiths هي عائلة سميث، هي كنيتهم زعما. buy a house by the end of next month، يعني غادي يشريو واحد الدار في الاخر نتاع هاد الشهر. 10 many students be absent yesterday، يعني بزاف تاع التلاميذ كانوا غايبين الحصة الفايتة. إذن 7 ولا 7 so when my friend called me last night I had already slept. هنا درنا past perfect و simple past. علاش؟ لأنه عندنا جوج ديال actions، وحدة كتكون الأولانية كتكون في past perfect والثانية كتكون في simple past. الأكشن الأولانية هو أنني ديجا كنت ناعس، فاش كتكون already و verb كنعرف أنه راه هاديك الverb اللي حداه already هو اللي هادي يكون في simple في past perfect. ودائما كندير had عاد already عاد past perfect نتاع الverb. 8 let's watch a movie، هنا فاش كتكون let's كيتبعها هاد الاكسبريشن تاع let's كتبعها الverb في الانفينيتيف without to. dismissed by عندنا هنا will have bought a house by the end of this month، لأن عندي by وتابعة expression تاع future. 10 many students were absent yesterday simple past، لأن عندي واحد indication تاع time اللي نتاعت past اللي هو yesterday. fill in the gap with the appropriate word from the list. عطيني هنايا models وحنايا غادي نحطو الصحيح فيهم. it's not very cold، يعني ما كاينش البرد بزاف. you wear a coat هو بحال قلنا كبوت. the guests ate all the food، يعني الضياف هما the guests كلاو كاع الماكلة. they liked it، يعني عجبتهم. 3 when I was younger فاش كنت صغيرة I run fast، يعني كنت كنجري بالجهد بالزربة. 4 you look tired كتبان عيان. I think you يعني كيبان ليا خصك تمشي للدار and relax وزعما تسترخي. 5 yesterday my father's car broke down، يعني البارح طونوبيلة الأب ديالي خسرات. so he take a taxi to work، يعني خصو ياخد يعني خدا تاكسي باش يمشي للخدمة. نجاوب عليهم. so it's not very cold you need to wear a jacket، يعني ماشي بالضرورة أنك تلبس جاكيطة. 2 the guests are at all the food they must have liked it. 3 when I was younger I could run fast. 4 you look tired I think you should go home and relax. 5 yesterday my father's car broke down so he had to take a taxi to work. حتى هاد التمرين فيها 5 نقط، لكل وحدة بنقطة. F rewrite the following sentences beginning with the following words، يعني غنكملوا هاد sentences هادو اللي باديلنا بهاد الكلمات. so Messi scored 5 goals in yesterday. 5 goals غنبداو ب 5 goals. they aren't arrested the criminal yet، يعني ما شدوش المجرم لحد الآن. غادي نبداو بالcriminal. we mustn't throw waste in the streets، يعني ما خصناش نلوحوا الأزبال في الزنقة. غادي نبداو waste اللي هما الأزبال. 4 the students are taking an exam right now، يعني التلاميذ زعما كيدوزو واحد الامتحان دابا. so غادي نبداو ب an exam.
5 سهام sends an article to a women's magazine every week. يعني سهام كتصيفط واحد الارتيكل لواحد المجازين تاع المرأة، واحد مجلة المرأة كل أسبوع. غادي نبداو بان article. then الأولانية 5 goals were scored in yesterday's match. تانية the criminal hasn't been arrested yet. هنا عندنا passive voice يعني باينة، يعني كنبداو بالاوبجكت. فاش كنبداو بالاوبجكت راه اوتوماتيكمون كتعرف انك عندك الباسيف فويس. سو كالعاده عندي في الاولانيه scored كاينه في السيمبل باست، اذا في الباسيف فويس الفيرب تو بي غادي يكون في السيمبل باست. ثانيه عندي haven't arrested كاينه في النيجاتيف وايضا في البريزنت بيرفكت، اذا الفيرب تو بي غادي يكون في البريزنت بيرفكت في النيجاتيف، وبلا لنا hasn't been. So we mustn't throw waste in the streets, and now waste mustn't be thrown. So هنا عندنا أيضا waste mustn't be thrown، لأن فاش كتكون عندنا must سواء كانت positive أو لا negative كنديرو be. The students are taking an exam، يعني an exam is being taken right now. علاش؟ لأنه عندنا are taken عندنا في present continuous، إذا future إذا الجملة تاعتنا اللي عندنا في passive voice خاصها تكون في present continuous. سهام sent an article، يعني an article is sent to a women's magazine every week. G rewrite sentences using the words between brackets. غنعاودو نكتبو هادوك sentences باستعمال هادوك الكلمات اللي عندنا بين قوسين. So many students take evening classes، يعني بزاف التلاميذ كيديروا السوايع. They want to understand their lessons well، يعني بغاو باش يفهموا الدروس ديالهم مزيان. 2 نسيمة was sick yesterday، كانت نسيمة مريضة البارح. She went to school، مشات للمدرسة. 3 good students listen carefully in class، الكلام بلي هما مزيانين في القسم كيتصنتو مزيان في القسم زعما. they revise their lessons at home، وايضا يراجعوا الدروس ديالهم في المنزل. نشوفوا التصحيح نتاع هادو ونشوفوا الكمالة ديالتهم من بعد. So many students take evening classes in order to understand their lessons well. 2 Nasima, although Nasima was sick yesterday, she went to school. يعني بالرغم من أنها كانت مريضة مشت المدرسة. Good students not only listen carefully in class, but they also revise their lessons at home. 4 مهدي didn't understand the lesson، يعني مهدي ما فهمش lesson، كان غائب. He was absent. 5 لبنى got her baccalaureate back. She worked hard، يعني خدمت مزيان. نصحو هادو. عندي مهدي didn't understand the lesson because of his absence. because of كيتبعها بحال قلنا اسم كيتبعهاش verb. اوكي ما كنقولوش because of he was absent. كون ما كانت عندناش هذيك of غادي نديرو because he was absent، ولكن عندنا because of يعني بسبب. فاش كنقولوا مثلا بسبب الغياب، اوكي، او لا بسبب غيابه، ماشي بسبب غائب. حتى في العربيه ما كنقولوهاش. so 5 لبنى got her baccalaureate. عندنا لبنى worked hard so she got the back. G match the sentences with their functions. عندنا هاد sentences هادو وكاينين الفانكشنز ديالهم غنسيرلو بخط. as far as I am concerned teenagers are fond of the new fashion، يعني كما انا كيبان ليا teenagers اللي هما المراهقين مولعين بالفاشن. 2 the government built more schools so as to decrease illiteracy rates، يعني الدولة بنات بزاف نتاع المدارس باش انهم يقللوا من النسبة نتاع الأمية. 3 would you mind closing the door please، واش ما عندكش مشكل إلا سديتي الباب. 4 سامي was offered a good job، يعني سامي زعما تعطات له واحد الخدمة مزيانة. however رغم ذلك he turned it down، رفضها. يعني turn down لبقى تعقلو ترفض شي حاجة. 5 حياة is an honest girl، حياة واحد الدرية اللي هي honest therefore she can't have cheated in the exam، اللي بحال قلنا لذلك ما يمكنش لها أنها تغش في الامتحان. إذا نصحو
as far as I'm concerned هي عندنا given opinion كتعطي الopinion ديالك. 2 the government builds more schools so as to هذه هي cause and effect باش كتكون عندنا so as to من أجل شي حاجة. 3 would you mind closing the door please هذه باينة اللي هي making ولا expressing a request واحد الطلب. Sammy was offering لا was offered a job هذه expressing concession. وآخر وحدة هي expressing purpose. اوكي هذا هو الاخر ديال هذا الفيديو هذا. كنتمنى انكم تكونوا جاوبتوا على معظم الاسئله عندكم كلهم تقريبا صحيح. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على لايك، والا كنتوا جداد في القناه ما تنساوش تضغطوا على زر سبسكرايب وايضا تفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد دائما ان شاء الله. وكالعاده شكرا على المشاهده والى اللقاء في درس اخر ان شاء الله.